اخذ رايهم حتى من اريد ارتاح. هالنبليس قلوا له تريد يصير، لا يسحب علينا الخوه بالطشره، لا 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 يتعب علينا الخوه بالطشره. تعبت الام مثل ما تعبت الام مثل ما تعبت ام الجام، تعبت الام مثل ما تعبت ام الجام. تقضي اللي الحسرة تدفع بحسره، الفلح ما عندها غيره وتحكي ويا الفار. مو صافي حليبا يطعن الشجرة، مو صافي حليبا يطعن الشجرة. الزموني بقفاي، الزموني بقفاي يسترحب وعطار. البث والتوزيع الشبكي مهدي الفهداوي. مهدي الفهداوي. مهدي الفهداوي. المجاف الحبايب ينكوي من الدخان، المجاف الحطب ينكوي من الدخان، هي من الله تقتل حوبة الفطرة. يجوني ولو بشوط رزق فاهم شوب شوب. اي والله بالموادع غشيم وما اخذت عمره، اخذ رايهم حتى اخذ رايهم حتى من اريد ارتاح، اخذ رايهم حتى من اريد ارتاح. النفس لو ما رضوا يتعبوا ما تره، شمس البصرة تطلع، شمس البصرة من تطلع تنشف الماي، ويجيني صويحبي بسوالف المرة، ويجيني صويحبي بسوالف المرة. اوقف بالشمس، اوقف بالشمس وادرس مجال فيها. اي والله يا عمي، اي والله كل شي هون بس لا تعرق العشرة، كل شي هون بس لا تعرق العشرة. فطيرة متعيد من يجون ضيوف، ان شاء الله يا عيون، وتهلهل لحد ما تترس السفرة. الما شاب دفوه ببيت اهله يرتاح. كان الأداء بصوت أحمد جعفر عوف النصيراوي، كلمات الشاعر المبدع علي المنصوري. البث والتوزيع الشبكي مهدي الفهداوي. مهدي الفهداوي. مهدي الفهداوي.